اللهم صل على محمد وآل محمد. كان توصلني الطلبية. البارحة طلبت من التيك توك كارتونتين المواعين الملكية. تعالوا خلينا نشوفهن. طبعا أني كنت مسوية قاصة، جمعت واقتصدت واشتريت هذه الكارتونتين. تعالوا خلينا نشوف ايش طلع بيهن. الفيديو من القصد من هذا الفيديو انه اشجعكم حتى اذا بنفسك فد شي تريدين تشترينه جمعي واقتصدي من 1000، من الربع، من 500، واشتري الاشياء اللي تحبينها، الاشياء المفيدة اللي تفيد بيتك وعائلتك. شوفوا ما شاء الله ايش طلع عندي بهاي الكارتونتين. يلا خلينا نشوفهن. بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نقعد هنا بالقاع ونشوفهن. طبعا عندي هنا 6 مباخر، طلع عندي بوحدة من الكارتونة 6 مباخر، وطلع عندي ذني هذني وذني التمريات طلع عندي. كلش عجبني ذني، حلوات 3 ألوان، أخضر وردي وسمائي. هنا عندي ذني الكوابة كلش حلوات. هنا طلع عندي ذني الكاسات، هاي نوعية 2 وهاي همين 2. بعد ايش عندي؟ طلع عندي، انا اشوفكم هذه طلع عندي بها هدية، شوفوها بالباكيت. طبعا هاي البالة أوروبية أصلية وثقيلة. طلع عندي ذني مال بهارات أو شكردانات، هم كلش حلوات. كرتون أبيض أخذت وكرتون ملون. عندي هذا همين طلع عندي ذني ماعونين، وهذه هذا ماعون غميج. وعندي طلع عندي هنا 8 كاسات لون أخضر. وعندي هنا 3 مواعين كباب. طبعا بنات المواعين كلش ثقال، الحمد لله والشكر لله انه الكرتونة يعني ما بيها كسر. وعندي ذني 5، هذا الموديل هم كلش حلو، هم يصير مال كباب، يعني مال أشياء ثانية، مال حلويات. وعندي هاي المواعين همينة 1 2 3 4 5 6، 6 من هاي النوعية، كلش حلوات. وهذه هم نوعية ثانية، هاي مال المرقة، هذا مال تمن. باعوا بنات كلش ثقيل. عندي هنا هذا همينه يصير مال مرقة، كلش حلو، شعاعي مذهب. وعندي هنا ذني الكوابة، هاي الكوابة هذا هم نوع، وهذا شوفوا، وهاي هم طلعت لي ذني. طبعا يصيرن شكردانات، ويصيرن يعني مال حليب، مال شكر، او تخلين بها قهوة، كلش حلوات ذني، هم عجبني. القصد من هذا الفيديو مو استعراض، انما اشجعكم. إذا بنفسك فد شي تقدرين تجمعين من الألف، من الربع اللي يزيد من المصرف، تقدرين تشترين الأشياء اللي تحبينها. طبعا هاي الطلب اشتريته من التيك توك، كلش أمينين ووصلوا لي إياه ثاني يوم. الحمد لله ماكو أي كسر بيه، وصلني صاغ سليم. هاي كرتون. وهاي طبعا كلها أشياء مفيدة للبيت، تفيد مثلا إذا تريدين تودينها هدية، تفيد إذا تستعملينها للبيت. مشترياتي هاي لليوم لوجه الله تعالى، والياكل بيهن إن شاء الله ألف عافية، إن كان أهل البيت أو الخطار اللي يجينا. واللهم صل على محمد وآل محمد، ومع السلامة.